نرجع ل What's on MTV ومنذكركم شو ناطركم الليلة على شاشتنا، وبتصور ما في داعي ابدا نذكركم لانه صار الموعد محجوز كل سهره السبت بعد الاخبار على ال MTV مع حلقة جديدة من The Voice Kids ومواهب مدهشه من كافة انحاء العالم العربي. بلشنا نتعلق بالمشتركين مثل ما لجنة التحكيم كمان اختارت الاطفال اللي راح تنضم لفريق حتى هن يدربوهم، ولكن المنافسة بتبدا بتصور الاسبوع الجاي لما بيبدا التدريب الاساسي وبتبدا المنافسة الكبيرة. حتى نشوف هلا احد مرور المشتركين وبناخذ لمحه عن حلقة الاسبوع من The Voice Kids. Holiday so beautiful, take me to a place called paradise. Holiday so beautiful, listening to the sound and closing my eyes. Holiday so beautiful, take me to a place called paradise. Holiday so beautiful, listening to the sound and closing my eyes. I'm packing all my stuff, 'cause I can't get enough. I'm gonna celebrate the best time of the year. Let's get it on tonight, so make me lose my mind, 'cause this is what I waited for. يلا تامر. I'm packing all my stuff, 'cause I can't get enough. I'm gonna celebrate the best time of the year. Let's get it on tonight, so make me lose my mind, 'cause this is what I waited for. Holiday so beautiful, take me to a place called paradise. Holiday so beautiful, listening to the sound and closing my eyes. أنقذها باللحظة الأخيرة الفنان الكبير كاظم الساهر حتى تنضم لفريقه. حلقة جديدة من The Voice Kids الليلة بعد الأخبار على ال MTV، وبعد The Voice Kids حوالي الساعة 10:15 المساء انتم على موعد مشاهدينا مع حلقة خاصة من بموضوعية مع الزميل وليد عبود، حلقة خاصة بعنوان 40 سنة على تهجير الدامور، تتضمن وثائقي خاص عن البلدة والتهجير إلى من التهجير إلى العودة. بتابعوها الليلة بعد The Voice Kids حوالي الساعة 10:15 المساء. بنشوف سوا هاللمحة. مع حرب الأيام الستة في حزيران 1967 بين العرب وإسرائيل حلت النكسة، واتجه لبنان بسرعة صاروخية إلى حروب الآخرين على أرضه، بعدما خلخل العامل الفلسطيني التركيبة اللبنانية الهشة. ومع انطلاق وليمة الدم في 13 من نيسان 1975 عم الجنون الكبير الوطن الصغير، وأخذت رقعة الحريق تتمدد سريعا بعيدا عن محاور القتال التقليدية. أعلن الفلسطينيون صراحة أن الطريق إلى القدس تمر في جوني، فصارت كل المدن والقرى المسيحية هدفا محتملا للمشروع الفلسطيني الذي أضاع الطريق بعد ضياع الوطن. بكره المساء على ال MTV كلنا ناطرين الحلقة الاخيرة من Celebrity Duets حتى نشوف مين رح يفوز هالموسم. كل واحد منا عنده نجمه او نجمته المفضلة، لازم تكثفوا تصويتكم حتى تامنوا انه اللي بتحبوه رح ينجح او يفوز باللقب هالسنة. بنبقى هلا مع مشهد او لمحه من اغنية ادتها سيندا برفقه وسام. I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. Remember when we used to fight? Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That old awful sound, bang, bang. My baby shot me down. change the times. When I grew up, I called you mine. He would always laugh and say, remember when we used to say, bang, bang, I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down. Children played and people sang, just like me, the church bells rang. Now he's gone, I don't know why. To this day, sometimes I cried. He didn't even say goodbye. He didn't take the time to cry. Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. My baby shot me down. Baby shot me down. أداء كتير حلو لوسام وسيندا بأغنية bang bang. هلا بسرعة رح ناخد break وبنرجع على المطبخ. شيف شارل شفته عم بيتفنن هيك رسومات رشات ما بعرف شو، ولكن رح ندوق بعد شوي بال tasting، خليكن معنا.